حيل اتأذى من اسمع باهلي واسمع بيهم كل الصار، نزعوا كلهم من موطنهم، لجأوا سكنوا بالايجار. ابن ديالى وابن الموصل سكنوا فد صف بذيقة، وابن الحلة الكفة ووفه ودق صدره لولد الانبار، وكركوك احتضنت فلوجه وتكريت الخير وسنجار. الله. لا، على الاغلب صارت الفه، بس الموقف ظل تذكار. الله. الله. حيل اتاذى من اسمع باهلي واسمع بيهم كل الصار، نزحوا كلهم من موطنهم، لجأوا سكنوا بالايجار. ابن ديالى وابن الموصل سكنوا فد صف بذي قار، وابن الحلة الكفة ووفه ودق صدره ولد الانبار، وكركوك كركوك كركوك احتضنت فلوجه وتكريت الخير وسنجار. لا على الاغلب صارت ألفة، بس الموقف ظل تذكار. يصير اتناسى المر باهلي القعدوا بالشارع واندار. لا والاصعب فش احكيها، خيمة انطوهم تنعد دار، يعني تخيل. الله الله، عاشق. شلون اتناسى المر باهلي القعدوا بالشارع واندار؟ لا والاصعب فش احكيها، خيمة انطوهم تنعد دار، يعني تخيل بس من تمطر وين يقعدون الخطار؟ الله. عوف الضيف، انسى الضيف، مالت ضيفه، عوف الضيف وهاي السوهه، شلون ينام اللي عنده صغار؟ الله. يا نائب، يا حاكم، يا مسؤول، يا كلكم، يا نائب، بس كل ما نقول لك تقبل نعكس هالادوار. الله. يعني ابنك حط انت بخيمة بشهر السابع والجو حار، ما اقول لك بالشهر الواحد، واصدم شخصك بالامطار او لا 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 لا، بس رد توصل لك فكرة يا الحساس او يا المغوار. الله. هالقد او لا لا، بس رد توصل لك فكرة يا الحساس ويا المغوار، هالقد عندك غيره تنقط لما تطلع بالاخبار؟ الله. الله. اعطوهم مليون تصرح، اعطوهم مليون تصرح، كل عقلك وبكل اصرار، وانت الشدة تذبها مغمض بنص ملها ويا مقرب بار. الله. الله اكبر يا موطننا، الله اكبر يا موطننا، اسمك جنة وعشنا بنار، اسمك جنه. صح حسان.